Coucou tout le monde, coucou, salam tout le monde, salam habaïbi mes amours, mes fans comme d'habitude. Ben voilà, aujourd'hui, chaque jour, on fait une recette pour le visage, pour cheveux, pour le régime, ça dépend. Aujourd'hui, j'ai comme une recette pour les dents. Pour les dents. Pour les dents, comme dit ضحكة Hollywood, nous on fait ضحكة Hollywood, toujours avec des produits naturels. وكاين par exemple le dentifrice et tout. Moi aussi j'ai acheté même une pareille. Donc نعتها لكم ان شاء الله. Toujours انا نكوموندي من لي سيت voilà. اللي en France هنا سيت علي اكسبريس. جو سي با اسكو لو بلاد هذا معروف تما ولا لا. جو سي با. وكاين سيت واحد اخر ان شاء الله نقول لكم عليه كي تفوت علينا ان شاء الله هذه لا بيريود باش ان شاء الله نقدروا نكوموندي وتجينا كل الحلول ان شاء الله يا ربي. فوالا نعتلكم ان شاء الله كيفاه واش عندي اليوم كيما حاجه ناتوريل. نبداو بحاجه ناتوريل نقدروا نديروها في الدار باه تبيضي سنيك. فوالا نبداو ان شاء الله باللاغوسيت كيما قلنا ناتوريل بيكربونات. ما كاش دار ما فيهاش بيكربونات. انا نستعملها كيما هكا. فوالا ماشي بيكربونات. فوالا ici عندنا احنا سبيسيال بور لي دون. جو سي با لابا ونا ميم حتى بيكربونات احنا بكري نستعملوها في الكوزينه تنجمي ديرها. ديري في صحفه كيما هكا تحطي ان بتي بو اون كويير دو بيكربونات. Voilà. Comme ça, bicarbonate avec un peu de sel. الربح كما نقولوا في البلاد شويه ربح. Voilà. En plus, tu fais quoi? Avec du citron. Par exemple, tu fais la moitié. Regarde. Regarde كيما تتغالى سبحان الله. un petit peu هكا. فوالا بالنسبه نخليوها un peu ترتاح. je mélange avec le brosse à dents. moi j'utilise beaucoup de brosse à dents anti-lica. عندي هذه électrique. عندي هذه normal. je fais regarde parce que j'aime trop moi هذه المنه باسكو كي نغسل حاشاكم من ومن. فوالا اي توجور كي تعملوا لي بروسادون عندكم في الدار يعني نوصيكم توجور افيك هذا لو تروك لا. فوالا وميم عندي هذه وسي تاع الحطب هذه بروسادون دو بوا تاني وسي. ريغارد تاني هذه سي افيكاس وسي. فوالا وتوجور قفلوهم باسكو مو جي با دو كونفيونس في الليل ما تدري ميم لي واحد اللي ما عندوش هكا حاشاكم دي كافار ولا اون كاو جو بريفير يكونوا مقفولين سي ميو. فوالا كاينه جي سا باه نستعملها لو شاربون معروف يعني. لو شاربون كاين مانتنا دونتيفريس شاربون وكاين لا بودر تاعو. فوالا هذه سي اون بروس دون روند مدوره. تاني كيف نقع في لو شاربون تاعي ان بودر ونعمل بيان سورتو هذه البروسه دون المدوره سورتو دريير سي افيكاس باسكو علاه باسكو حنا حاشاكم كي ناكلوا الماكله ديما تبقى على ورا. يعني الفم كي تغسل باه نبداو ما نبداوش بالدوفان شامي دلافي تبداي بلي كوتي بيان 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 بيان. وي وسي عندي هذا par exemple كيما قلنا derrière il y a des trucs يلصقوا حاشاكم ولا حاجه. ben voilà tu fais ça تنحي بيه même devant comme ça تنحي بيه. هذه وسي سي اون وسي ensemble انا شريته هذا بكل هنا اللي en France انا شريته من اكسيون و même pas 3 euros je crois même pas. c'est une plaque كيما هكا كامله ها. voilà وسي باغي هذه كاش ما تعدلي بها. كاين ساعات اللته لا جونسيف ساعات كي تغسي بالبغزونه بزاف تطلع تقدري تعدلي بها. فوالا ومعاهم وسي معاهم هذا. regarde comment il est وسي هذاك الخيط هذا تدخلي كم صا وتنحي ما بين لي دون
سي افيكاس اوسي. الفم يبقى ما نحكي لكمش خواتاتي. سا اوسي كش ما تنحي بيه derrière. Voilà. J'espère qu'il y a une deux partout. Voilà. Moi, pour le moment, dentifrice واش نستعمل. كيما حكيت لكم انا نستعمل هذا. وي نستعمل هذا عندي صافي لونطون. نستعمل هذا سي افيكاس اوسي. ميم نغسل بالشربون نعاود بهذا. ميم نعمل لاستيوس هذه اللي عملتها لكم تاع البيكربونات ودي سيترون ودي سيل. نعملها دوك نقول لكم كيفاه ندير هذيا. على الاخر نغسل بالدونتيفريس تاعي توجور. بالنسبه حكيت لكم انا عندي aussi j'ai acheté une fois j'ai commandé sur le site une pareille. Voilà, ونعملها وحدي في الدار. Une fois j'ai fait عملت عند واحد هنا en France pour le blanchissement pour 50 euros je crois. Oui, c'est alhamdoulilah. Ça fait longtemps عملتها je crois l'année dernière en 2019. Oui, mais الشيء اللي عمله لي ها هو. يعني ها هو كومونديت في السيت. واش ديري هذه تاني لاباري كي تحبوا اللي يحب لاباري في الدار شوفي في كوم سا هذه ها هي سامحوني ها فوالا تنجكتي لو برودوي لا اي ابري تدخلي في فمك وتحطيها كاين الفوق والتحت فوالا اي ابري تقعدي بيه بوندون 10 مينوت اي ابري تغسلي تغسلي تمضمضي حاشاك فمك وتردي صال دو بان كلشي ابري ديري يدي لا لوميير هاديا تعملها هاك وتخلاها هادي تقعدي بها سي بيان اوسي ميم بوندون 20 مينوت سي با غراف فوالا بور هضرنا كي جو في موا لاستيوس تاع الربح بيكربونات اي لو سيترون. هاي ولات كوم اون كريم ها. اي ابري واش ديري تو في كوم سا بابي الومنيوم و تو في طون الخلطه اللي عملناها بيكربونات اي دو سيل اي سيترون نعاود لكم حبايبي ومن بعد تو في دو طون تروك لا وتحطيها وتردي بابي الومنيوم تقفلي به اسنانك تي دون بيان وتخليه اوسي هادي سي افيكاس. والسيترون مليح بزاف عندي بوكو دو شوز بور لو سيترون. السيترون زعما انا نحب السيترون. انا السيترون يعني شاك ان جور سير دو نقصو نعدها لكم ان شاء الله. هذه نحطو في لو تياد السموم الكل يتنحى من الكور تاع العبد. هذه نحكيو عليها ان شاء الله المره الجايه. ادما بالنسبه كي حكينا على هذه لا روسيت باردون هذه لا روسيت تاع البيكربونات سيترون اي دو سيل. يعني انا نعطيلكم كيفاه ديروها ان شاء الله وديري من وراها الطون دونتيفريس سي با اوبليغاتوار. انا نعطيلكم واش نستعمل واللي عندها دونتيفريس كاين جولغات كاين سينيال كاين بوكو زعما وكل واحده مهما فتستعمل يعني مش اوبليغاتوار كل واحد على قد مقدوره ديما نقولها لكم. فوالا كاينه حاجه اخرى بسي كاين النساء ولا رجال حاشاكم افيك تو مي ريسبي اوسي كاين مساكن عندهم الراحه تاع الفم. وي الراحه تاع الفم الراحه تاع الفم مش حتى من الفم ساعات تغسلي وتنظفي تو كاين واحد من ليستوما تخرج لهم ريحه الفم. واش عندي انا عندي سا هذه يقولوا لها نجمه الارض. نجمة الارض سي افيكاس اون فيت نستعملها انا في الكوزينه وساعات نستعملها كيما شوف ريحتها قتاله. وي يا بري كي اللي يعود عنده حاجه ريحه الفم يغسل وينظف وكل شيء يطيش كعبه كيما دي. فوالا كعبه كيما دي فوالا سي حاجه فوالا. كاينه وسي العود قرنفل ويصير العود قرنفل وسي مليح بزاف بالنسبه اللي حكيت لكم توجور اللي عنده حشاكم ريحه الفم بالنسبه للمراه ولا للراجل. هو حار وسي كاين عباد ما يستحملوهوش باسكو العود قرنفل حار بزاف. زوز كعبات باغ اكزومبل وسي سي افيكاس تاكليهم
الفم يبقى نهار كامل ولا pendant 2 jours تبقى ريحته طيبة، يعني أنا مجربتها ماداما. وكاين الشينغام aussi الشينغام aussi عنده دور كبير كيعود شينغام sans sucre، وكاين اللي يحب avec le sucre، كاين pour l'amande et tout. تاني après زعما واحد كي يتغدى وكل شي يبروسي فمو توجور، ينظف فمو ويدير كعبة شينغام، وجو بريفير بالمواد الطبيعية aussi. فوالا. إن شاء الله اليوم نكون عند حسن ظنكم كوم دابيتود. درنا تاع الأسنان، فوالا إن شاء الله تجربوها وتعجبكم يا ربي. وإن شاء الله نبقاو مع بعضنا كل يوم إن شاء الله une nouvelle recette ou une nouvelle astuce pour tout، pour les cheveux، pour le visage، pour le corps. إن شاء الله جاي رمضان على الأبواب إن شاء الله يا ربي، ونصوموا بخير وعافية، ونديروا إن شاء الله aussi الكوزينة، إن شاء الله نديروا الكوزينة إن شاء الله. علي نخليكم على خير وعافية. بيزو tout le monde، بيزو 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 tout le monde، تهلاو في رواحكم.